بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعله عاما مباركا بالطاعات مليئا بالخيرات وارزقنا فيه التوفيق والسعادة واجعله سند خير ويسر وعافية لي والأهل والأحباء وللمسلمين يا رب العالمين اللهم اجعله عاما مباركا بالطاعات مليئا بالخيرات وارزقنا فيه التوفيق والسعادة واجعله سند خير ويسر وعافية لي والأهل والأحباء وللمسلمين يا رب العالمين اللهم اجعله عاما مباركا بالطاعات مليئا بالخيرات وارزقنا فيه التوفيق والسعادة واجعله سند خير ويسر وعافية لي والأهل والأحباء وللمسلمين يا رب العالمين اللهم اجعله عاما مباركا بالطاعات مليئا بالخيرات وارزقنا فيه التوفيق والسعادة واجعله سند خير ويسر وعافية لي والأهل والأحباء وللمسلمين يا رب العالمين اللهم اجعله عاما مباركا بالطاعات مليئا بالخيرات وارزقنا فيه التوفيق والسعادة واجعله سند خير ويسر وعافية لي والأهل والأحباء وللمسلمين يا رب العالمين اللهم اجعله عاما مباركا بالطاعات مليئا بالخيرات وارزقنا فيه التوفيق والسعادة واجعله سند خير ويسر وعافية لي والأهل والأحباء وللمسلمين يا رب العالمين اللهم اجعله عاما مباركا بالطاعات مليئا بالخيرات وارزقنا فيه التوفيق والسعادة واجعله سند خير ويسر وعافية لي والأهل والأحباء وللمسلمين يا رب العالمين اللهم اجعله عاما مباركا بالطاعات مليئا بالخيرات وارزقنا فيه التوفيق والسعادة واجعله سند خير ويسر وعافية لي والأهل والأحباء وللمسلمين يا رب العالمين اللهم اجعله عاما مباركا بالطاعات مليئا بالخيرات وارزقنا فيه التوفيق والسعادة واجعله سند خير ويسر وعافية لي والأهل والأحباء وللمسلمين يا رب العالمين اللهم اجعله عاما مباركا بالطاعات مليئا بالخيرات وارزقنا فيه التوفيق والسعادة واجعله سند خير ويسر وعافية لي والأهل والأحباء وللمسلمين يا رب العالمين اللهم اجعله عاما مباركا بالطاعات
مليئا بالخيرات، وارزقنا فيه التوفيق والسعادة، واجعله سند خير ويسر وعافية لي والأهل والأحباء وللمسلمين يا رب العالمين.